أبو الطيب المتنبي، شاعر العربية الكبير، مالئ الدنيا وشاغل الناس. قال المتنبي في إحدى قصائده: أجاب دمعي وما الداعي سوى طللي، دعاه فلباه قبل الركب والإبل. ظللت بين أصيحابي أكفكفه، وظل يسفح بين العذر والعذل. أشكو النوى ولهم من عبرتي عجب، كذاك كنت وما أشكو سوى الكلل. وما صبابة مشتاق على أمل من اللقاء كمشتاق بلا أمل. متى تزر قوم من تهوى زيارتها، لا يتحفوك بغير البيض والأسل. والهجر أقتل لي مما أراقبه، أنا الغريق فما خوفي من البلل. خذ ما تراه ودع شيئا سمعت به، في طلعة الشمس ما يغنيك عن زحلي. وقد وجدت مجال القول ذا سعة، فإن وجدت لسانا قائلا فقولي. إن الهمام الذي فخر الأنام به، خير السيوف بكفي خيرة الدول. وما الفرار إلى الأجبال من أسد، تمشي النعام به في معقل الوعل. لعل عتبك محمود عواقبه، فربما صحت الأجسام بالعلل.